مو هواية وراح تروح هاي النضارة من وجهك، وراح تتحولين إلى ورقة محروقة. إيه، ورقة محروقة يغادرها الزمان ويروح. ومو بعيد خلدون أبو طويلة يرجعني للدار مرة ثانية. إيه، ويختار وحدة جديدة من جديد تلعب دوري. هذا إذا قبل الدار ياخذني من جديد. ومو بعيد يكون المستقبل مستقبل مجهول، مثل هاي الأم اللي تركتني، هاي الأم المجهولة اللي حتى اسمها ما أعرفه. لي وين؟ غبية! كان المفروض تدقين الباب قبل ما تدخلين. شيل الشاي، اطلعي برا، حتى شاي شمالي. لازم احذرها، لازم اقول لها هذا خلدون دا يراقبك، حركاتك عنده، وين تروحين وين تجين، لازم احذرها. اي بس شلون؟ هي صار لها فترة مو على بعضها. زين اخاف اقول لها وهي ما تصدقني، لو اطب لغرفتها ويشوفني دا يراقب. زين شلون؟ احسن شيء اخليها تطلع من غرفتها واقول لها. اي آخ يا سجا، ماكو قدامك غير طريقين. إيه، يا إما إنه أني أغادر هذا الواقع العفن، أو الطريق للخلاص الأبدي. إيه، الانتحار. الانتحار. ادخل. أنا مو قلت لك ما أريد سم؟ دي طولي بالك يا بنتي علي. لو ما تقولوا لي انتم شو تريدون من عندي؟ ما أريد لك إلا الخير. والله عجيبة، أنت ما تقولي لي خدامة لا محقق. خدامة ويشرفني أخدمك طول عمري. بس شنو؟ هن حكايتين أرجوك تسمعيهن، لأن أنت مثل بنتي. قوليهن بسرعة وبدون كلام زايد وناقص. بس أهم شيء ما تزعلين مني. أزعل منك؟ ليش أنت منو أصلاً حتى أني أزعل منك؟ أعرف أني إنسانة ما تستحق أن تقيمي لها وزن، بس صدقيني أني قلبي عليك. أني مو قلت لك قبل شوية بدون كلام زايد وناقص؟ يلا فضيني، شو تريدين؟ كل اللي أريده أن تنتبهين لنفسك بنتي. هاي افتهمناها، وبعد؟ لا ما افتهمتيها. انت شنو انت؟ نسيتي نفسك؟ ابد، انا عمري ما نسيت نفسي، خصوصا من اشوفك تعبانة ومحتاجة تحكين ويا اي انسان ينفه عن نفسك. بس صحيح انا خدامه، بس مثل امك. انت شنو؟ شو اليوم كلامك غريب وكله الغاز، سامعه شيء؟ لا، انت عايشه بلغز. عايشه بلغز؟ انت شنو قصدك؟ صار فترة وانا مراقبتك. مراقبتني؟ اقصد ملاحظتك وانت غير طبيعية، اعصابك دائما تعبانة. يمكن اني اعرف جزء من متاعبك، بس ما اقدر اتعدى حدودي. بس صدقيني انا دا اشوفك بعين الام. ام؟ هي وين هالأم؟ هذا المعنى أنا فقدته من زمان. ليش؟ بدون ليش، احكي وفضيها. أريد أنبهك على شغلة، وش يريد يصير خليه يصير.